لو حسيتي فجأة إن مشاعره بقت أقل، بطل يهتم، بطل يسأل، وبتسألي نفسك هو إيه اللي حصل، لأنك كنت شايفاه إنه بيحبك وكنت حاسة بده فعلا. تسألي نفسك طب هو ليه اتغير فجأة؟ عايز أقولك بقى إنه اتغير لأسباب كتير جدا. هقولك أهم 3 أسباب فيهم. أول سبب هنا الضغوط اللي حواليه. يعني الراجل لما يكون مضغوط، سواء كان بسبب شغل أو مسؤوليات في الحياة عموما عليه، أول حاجة بيعملها بدون ما يفكر إنه ينسحب. وده مش لأنك وحشة أو أنت السبب، بس لأنه شايف من وجهة نظره إن ده أفضل قرار فبيبعد. تاني سبب، خلاص مشاعره تجاهك انتهت. يعني في بداية علاقتكم كان حاسس بحماس واهتمام، ولما الحاجات دي قلت مع الوقت حس ان في حاجة ناقصة او في حاجة غلط، او ممكن يكون ان مش عارف او متأكد من حقيقة مشاعره، فبدل ما يواجه بينسحب فجأة. تالت سبب، في حاجة غلط ربما انت عملتيها وهو خد باله وما اتكلمش معاكي فيها او سألك عنها. يعني ببساطة كده ممكن يكون اتضايق من حاجة انت عملتيها او جرحتيه مثلا، بيحس وقتها ان في حاجة اتكسرت ما بينكم، وعشان هو ما بيحبش المواجهة فبيسكت او بينسحب فجأة. بس اهم نقطة لازم تكوني واخدة بالك منها، مش دايما لما الراجل بيتغير بيكون في واحدة تانية في حياته، ولا كمان انه بطل يحب. انما المفروض لما تلاقيه اتغير فجأة انك تسأليه ويحصل حوار ما بينكم وبهدوء. ولو ما لقيتيش او معرفتيش توصلي لنتيجة، يبقى هو اللي اختار انه يبعد، وانت كمان من حقك تختاري.